بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسوق كلماتي على بتلات الزهر مكللة بنسمات العطر لتقول لكم أيها الشعب الجزائري: تقبل الله طاعتكم وأدامكم المولى وأدام المولى فرحتكم. كلماتي تتعثر خجلا وتقول لكم بحب ليس يخفى: تقبل الله طاعتكم وأتم بالعيد فرحتكم. تقبل الله شهركم وختم بالصالحات أعمالكم وجعل أيامكم كلها أعيادا وجعل قلوبكم بذكره معمورة وذنوبكم مغفورة. في هذا اليوم المبارك ارتأيت أن أوجه رسالة لأهنئ فيه إخواني من الجزائريين والجزائريات، يذكرهم بمعاني التسامح والتغافر في هذا اليوم المبارك، يوم يتسامح فيه الناس ويتغافرون ويذكرون فيه الله سبحانه وتعالى. نحن شعب مسلم نحب أن نتعاون ونتضامن بما بيننا في وقت المحن ووقت الإحن. لطالما أعطينا دروسا ورسائل في مناسبات حالكة، والأمثلة كثيرة. فالجزائر عانت كثيرا على مر القرون والعصور، تعرضت للغزوات والحروب، لكن الشعب الجزائري وفي لقيمه ومبادئه ولهويته، دافع بشراسة وقوة عن هذه الأرض الطاهرة التي رواها أو التي سقاها بدمائه الملايين من الشهداء. هذه الأرض علينا أن نحفظها ونصونها ونحميها، أن نوصلها إلى بر الأمان. هذا العيد يذكرنا بمعان كثيرة، خاصة وأؤكد على معاني التعاون والتضامن بيننا نحن الشعب الجزائري. تعاوننا في محاربة الاستعمار بمختلف أنواعه على مر العصور، منذ العهد الروماني نهاية بالعهد الاستعماري الفرنسي. كيف استطعنا أن نستعيد حريتنا المسلوبة وعزتنا المفقودة ووطننا المكلوم؟ أليس بالقوة والتضامن والتآخي؟ لا بشيء آخر، وإنما بهذه المبادئ السمحة استطعنا أن نتغلب على الصعاب. وما زلنا نعطي دروسا لكل من يتآمرون على الجزائر، نعطيهم دروسا في الشجاعة وفي البطولة وفي الأخوة وفي التضامن. فبعد استقلالنا نحن الجزائريين منذ 1962 لازلنا نتطلع إلى وطن قوي كبير، رأسه شامخا بين الأمم. هذه هي الجزائر التي نريدها، جزائر لا تخشى أحدا، جزائر فيها الرجال. وهناك مقولة: الوطن لا يزول بزوال الرجال. والجزائر دافع عنها وحافظ عليها الرجال. ونوجه من هنا رسالة لكل المتآمرين
من الداخل ومن الخارج. نقول لهم ارفعوا أيديكم عن الجزائر، هذه ليست أي دولة أخرى، هنا ولدت البطولة والشجاعة، هنا ولد الشهداء، ولد الرجال، ولد الأشاوس، وبإذن الله سنبني جزائر قوية اقتصادها قوي، واليوم تقتضي منا تضافر الجهود. الساسة، خبراء الاقتصاد، خبراء التربية، في الفلاحة، في الصناعة. إذن نريد أن تتكامل الجهود لنبني اقتصادا قويا ومتكاملا. قد يتحدث محدث أو يقول قائل بأن مشكلة الجزائر هي مشكلة سياسية أو اقتصادية أو تربوية أو أخلاقية أو تاريخية، لكن ما نريده هو العمل الجماعي. اليوم الأمة إذا أرادت أن تتطور يجب أن تشترك في عملية البناء. ونحن بالجزائر انتقلنا من معركة التحرير، الآن نحن مع معركة البناء والتحرير، وهذه هي المرحلة الصعبة. انتقلنا من معركة الاستخراج إلى معركة البناء والتحرير. إذن علينا أن نحافظ على مقدراتنا، إمكانياتنا، طاقاتنا بمختلف أنواعها، وعلينا أن ننفقها بعقلانية، ألا نبذر، أن نشاور بعضنا البعض، الكل في مكانه، الإنسان المناسب في مكانه المناسب. نحارب الرشوة، المحسوبية، الغش، التعسف، البيروقراطية، الرشوة، تهرب الضريبي، تهريب الأموال، التجارة بالمخدرات، شراء الضمن، شراء الكراسي. لن تتطور الجزائر إذا كان فيها هذا الفيروس، فيجب أن تكون لدى القيادة في الجزائر ولدى ساستها الشجاعة بما يكفي لمحاربة هذه الأضرار وما على قلبها. إذن من أول إنسان إلى آخر إنسان، من القاعدة إلى القمة، علينا أن نعمل معا لمحاربة كل هذه الأمراض، الرشوة والسرقة والمحاباة وغيرها. الأمم والأوطان بنيت بالأخلاق، إذن فعلينا أن نبني الجزائر بالحفاظ على قيمها ومبادئها وقيمها العربية والإسلامية. علينا أن نعتمد على ذواتنا. انتهى الوقت الذي نمد فيه أيدينا إلى مستعمر الأمس، لأن مستعمر الأمس يرى فينا ذلك المستعمر الذليل، ويعاملنا معاملة دونية، والأمثلة كثيرة. أين هي عزة النفس؟ علينا أن نعتمد على أنفسنا معتزين بذواتنا، لا ينقصنا شيء، لدينا الإمكانيات ولدينا العقول، وكل ما خلقه الله موجود في هذه الأرض. لذلك علينا أن نشمر على سواعدنا ونتطلع إلى مستقبل أفضل. علينا
أن نصنع مستقبلنا بأيدينا لا أن ننتظره. وكم يحزننا أن نرى أمما وأوطانا استقلت من ورائنا وأصبحت اليوم أمما في طور التقدم والتطور، والأمثلة كثيرة: دول جنوب شرق آسيا، ودول في أمريكا اللاتينية، وغيرها من الدول والأمم. إذن ماذا لدى هؤلاء وما لا ينقصنا؟ إذن لابد من دراسة الوضع جيدا وإحداث مقارنة. رحم الله مالك بن نبيل الذي أعطانا الحلول من أجل جزائر قوية، من أجل بناء حضارة قوية، حضارة تقارع الحضارات في العصر الحديث. علينا أن نعمل بالنصائح والإرشادات التي قدمها لنا علماؤنا وخبراؤنا مثل مالك بن نبيل رحمه الله وغيرهم. لدينا كفاءات، إطارات في المستوى، لا ينقصنا شيء. يجب أن نغير الذهنيات حتى تتغير السياسات. هذا هو الواقع، هذا هو الواقع أيها الشعب الجزائري. نريد من كل فرد ومن كل مواطن بكل منصبه وبكل موقعه أن يتفانى ويعمل، لأن الإنتاج والمردودية لن يتحققا إلا بالإتقان وباحترام الوقت والانضباط. والأمم والدول الأخرى مثل اليابان ودول أخرى لم تتطور إلا بهذه الشروط، وإلا كيف نفسر تطور اليابان؟ اليابان التي هي عبارة عن جزر متناثرة مثل هذه، مساحتها صغيرة ومعظمها جبال ومرتفعات، وتقع في الحزام الناري، أي داخل حزام الفيضانات والزلازل والبراكين. وزد على ذلك الخسائر التي تكبدتها جراء قنبلتي هيروشيما وناغازاكي. أين نحن من سنغافورة وتركيا وأندونيسيا؟ إذن لماذا تطور هؤلاء ولماذا تخلفنا؟ هل يعقل أننا لا نملك الإمكانيات؟ إذن هنا نطرح علامة استفهام كبيرة. إذن المشكلة فينا نحن، المشكلة فينا. نبحث عن المشكلة فينا ولا نبحث عن المشكلة لدى الغرب. صحيح أننا نمد يدنا لنأخذ من محاسن الحضارات الغربية، ولكن لا نأخذ كل شيء. لدينا كل شيء، لا نأخذ كل شيء من الغرب. علينا أن نكيف ما أخذناه مع الواقع الجزائري ونمشي لبناء جزائر العزة والكرامة. ولا نطيل عليكم أيها الجزائريون، شكرا لكم، وكل عام والجزائر بخير والأمة الإسلامية بخير.